بسم الله الرحمن الرحيم. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. حلقة 101 من السيرة النبوية الشريفة على صاحبها أفضل صلاة وأتم التسليم على آله وصحبه أجمعين. شهداء بدر هنقول النهاردة شهداء بدر، هنقول أسمائهم واحد واحد، هما ما كانوش كتير، وهنقول القتلى نبذات عن قتلى المشركين. الأحاديث الصحيحة أوضحت فضل البدريين وعلو مقامهم في الجنة. أصيب حارثة ابن سراقة الأنصاري يوم بدر وهو كان غلام، يعني قتل أو استشهد. فجاءت أمه للنبي عليه الصلاة والسلام فقالت له: يا رسول الله، قد عرفت منزلة حارثة مني، أنت عارف أنا بحب حارثة قد إيه، فإن يكن في الجنة أصبر وأحتسب، وإن تكن الأخرى ترى ما أصنع. فهي بتقول للنبي عليه الصلاة والسلام: ابني فين دلوقتي؟ أصبر لو كان في الجنة ولا هعمل إيه لو ما كانش؟ فالنبي عليه الصلاة والسلام قال لها: ويحك، أو جنة واحدة إنها جنان كثيرة وإنه في جنة الفردوس. كان أصغر قتيل أو أصغر شهيد في بدر. في قصة حاطب ابن أبي بلتعة الذي أخبر قريش بقدوم المسلمين لفتح مكة. فاكرين القصة دي؟ هنقولها بعدين. لما كان فيه هيروحوا يفتحوا مكة، وحاطب بن أبي بلتعة ده كان له أولاد وله تجارة وله علاقات مع أهل مكة وخاف عليها. المهم راح قال لأهل مكة إن النبي عليه الصلاة والسلام هيفتح مكة وهيجيلكوا وخدوا حذركم والكلام ده كله. فالنبي عليه الصلاة والسلام بعد حاطب بن أبي بلتعة ده عمل كده، النبي عفى عنه وقال: لعل الله طلع على أهل بدر فقال: اعملوا ما شئتم فقد وجبت لكم الجنة أو قد غفرت لكم. هو النبي لما عفى عنه قال كده. لما قال عبد الله يا رسول الله لا يدخلن حاطب الجنة، أحد الصحابة قال كده للنبي عليه الصلاة والسلام على حاطب. فالنبي عليه الصلاة والسلام قال له: كذبت، لا يدخلها فقد شهد بدرا والحديبية. يعني النبي دافع عنه، قال له لا، هو طبعا كذبت دي الله أعلم يعني كلفظ اتقال ولا لا. المهم ان النبي عليه الصلاة والسلام قال لا، حاطب برغم من ان هو عمل غلطة كبيرة الا انه تاب عنها وربنا عفى وغفر، لانه اصلا ربنا قال ايه لأهل بدر: افعلوا ما شئتم فإني قد غفرت لكم. وكلنا خطائين، هو مين مش بيخطأ؟ وربنا غفور رحيم. مين بقى شهداء بدر؟ عبيدة بن الحارث وعمير بن أبي وقاص الزهري أخو سعد بن أبي وقاص، وصفوان بن بيضاء واسم أبيه وهب بن ربيعة الفهري، وذو الشمالين عمير بن عبد عمرو الخزاعي، وعمير بن الحمام بن الجموح الأنصاري الذي رمى التمرات وقتل حتى قتل أو استشهد، ومعاذ بن عمرو بن الجموح السلمي ده اللي شارك في قتل أبي جهل، ومعاذ بن عفراء أخو معوذ اللي برضو شارك في قتل أبو جهل، وأخوه عوف بن عفراء برضو استشهد في بدر، يعني أخين معاذ وعوف بني عفراء. واسم أبيهما الحارث بن رفاعة من بني غنم بن عوف، وحارثة ابن سراقة بن الحارث بن عدي الأنصاري اللي هو كان يعني غلام حدث برضو، هو اللي قال النبي فيه لأم حارثة: إن ابنك أصاب الفردوس الأعلى. ويزيد بن الحارث ابن قيس الخزرجي، وأمه فسحم ويقال له وهو فسحم، ورافع بن المعلى الزرقي، وسعد بن خثيمة الأوسي، ومبشر بن عبد المنذر أخو أبي لبابة، وعاقل بن البكير ابن عبد يليل الكناني الليثي أحد الإخوة الأربعة البدريين. فكده عدتهم 14 شهيد. أما المشركين لحقتهم خسائر فادحة، قتل منهم 70 وأسر 70، وعمتهم عامة الناس اللي قتلوا وأسروا دول من القادة والزعماء والصناديد قريش. من أهم قتلى المشركين
عتبة بن ربيعة ابن عبد شمس بن عبد مناف، وأخوه شيبة، وأبو جهل عمرو بن هشام اللي بيقولوا عليه أبو الحكم بن هشام ابن المغيرة المخزومي، وأمية بن خلف الجمحي، وابنه علي، وعقبة بن أبي معيط، وأبو البختري العاص ابن هشام الأسدي، والعاص أخو أبي جهل، وحنظلة بن أبي سفيان أخو معاوية بن أبي سفيان، وعبيد والعاص ابن أبي أحيحة، والحارث بن عامر النوفلي، وطعيمة عم جبير بن مطعم، وحارث بن زمعة بن الأسود، وأبوه وعمه عقيل، ونوفل بن خويلد الأسدي، وأخو السيدة خديجة، والنضر بن الحارث، وعمير بن عثمان عم طلحة بن عبيد الله، ومسعود المخزومي أخو أم سلمة رضي الله عنها وأرضاها، وأبو قيس أخو خالد بن الوليد، وقيس بن العاد ابن المغيرة المخزومي، ونبيه ومنبه ابن الحجاج بن عامر السهمي، وولدا منبه حارثة والعاص. بإذن الله الحلقة الجاية هنتكلم عن بعض شهداء بدر، وفي الآخر فيها هناخد حلقتين تقريبا عن بعض شهداء بدر، وبعدين في الآخر خالص هنقول نبذة عن بعض اللي اتعمل في المسلمين من صناديد قريش اللي النبي عليه الصلاة والسلام دعا عليهم وقتلوا في معركة، فأول معركة بين المسلمين والكفار، ويا ربنا استجاب لدعوة النبي عليه الصلاة والسلام عاجلا غير آجل. وربنا كمان شفى قلوب المهاجرين بقتل الظلمة اللي أخرجوهم من ديارهم وأموالهم وأهلهم. كمل الحلقة الجاية بإذن الله.